بسم الله الرحمن ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل الذين يذكرون الله قياما بسم الله
اللهم زد فزيد. الذين وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا वाह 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 क्या बात ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح
सलामत रहो कर साहब, क्या बात है माशाल्लाह। अल्लाह ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا
الله الصمد